سلام، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وتكونوا كامل بخير. واليوم حبيت نوجد معكم هاد السنيوه المعمره بالبنه، recette بزاف سهلة بزاف بنينه. هاد الفطيره المالحه كما راكم تشوفوا فيها راح تجي بزاف بزاف خفيفة وعجينتها سهلة، donc رايحين توجدوها على وقفه للغدا ولا العشاء. من دوك رانا نحبوا غير على هذوك الوصفات الساهلين تاع ليه liquider، en même temps نحبوهم يكونوا بنان. donc هاد la recette هي اللي رايحين vraiment تعتمدوها هذا الصيف. ما نطولش عليكم، راح نبدا معكم directement بالعجينه تاعنا. شوفوا donc العجينة راهي بزاف بزاف سهلة وراح دير لكم قيس زوج سنيوات كيما هذه. شوفوا هنايا حطيت بطاطا à yaourt nature وراح نزيد عليها ربع كاس تاع الزيت، ربع ماشي نص، ربع كاس تاع الزيت، وعندنا كاس تاع الماء يكون دافي. نخلطهم مليح في بعضهم حتى يتحل هذاك le yaourt مليح فيهم. هنايا اللي ما عندهاش à yaourt nature تقدر تبدلو بنص كاس تاع حليب يكون دافي. زدت لهم هنا مغرفه كبيرة تاع خميره خبز، مغرفه كبيرة تاع السكر، كيف كيف راح نكمل نخلطهم مليح حتى نحس هذاك السكر ذاب لي. هنا على قد ما نخلطوا المكونات مليح على قد ما العجينة من بعد راح تجينا خفيفة. donc كملت خلطتهم مليح كيما راكم تشوفوا، وهنا يبقى لي غير نشف بالفرينه. هنا الفرينة راح نحتاجو ربع كيسان كبار، sinon تقدري تحتاجي زايد شوية ولا قل شوية. donc انا كيما واش درت ثلاث كيسان حطيتهم مع زوج مغارف صغار تاع الملح، والكاس الرابع زدته بشوية. كي لميت العجينة ولقيتها بلي مازال تحتاج قعدت نزيد بشوية هذاك الكاس الرابع، parce que نقدر نحتاج 3.5 كيما نقدر نحتاج 4.5. voilà donc هنايا العجينة ما تعجنوهاش، juste لموها برك حتى تخرج لكم بهذا القوام، والعجينه راح تجي بزاف طرية وتتلاصق شوية في يدينا. غطيتها وخليتها تخمر، ونجيو لهنا la farce تاعنا. donc في مقلاة حطيت شوية تاع الزيت، حطيت بصله قطعتها رقيقه كيما راكم تشوفوا، رايحة نخليهم على النار حتى يذبلوا مليح هذاك البصل، ومن بعد راح نزيد عليه poulet haché، تقدروا تبدلوه بال viande hachée. انا زدت هنايا poulet haché، حطيت عليه les épices تاع الدجاج، حطيت عليه الملح، وراح نعاود نرجعو للنار حتى وين يطيب. غير طاب لي كيما راكم تشوفوا، زدت عليه هنا شوية تاع la crème fraîche، تقدروا تبدلوها ب fromage، sinon تحطوا شوية تاع الحليب ولا بيشاميل كيما حبيتوا. نعاود نخلطها ونعاود نرجعها للنار، نخليها تبقبق شوية ونخليها حتى وين تبرد، يعني تنشف شوية en même temps تبرد لي. donc نولي العجينة تاعنا بعد ما خمرت كيما راكم تشوفوا. هنايا رايحة نحي لها هذاك الهواء اللي خمرت فيه، و tout simplement راح نحلها في البلاطو اللي يدخل لل four. شوفوا هنايا العجينة ما ديروهاش خشينه، ديروا طبقه رقيقه على خاطر رايحة تطلع وتجي بزاف خفيفة. donc لهنا حطيت عليها la farce تاعي كيما راكم تشوفوا، وانتم توزعوا في la farce essayez كيفاش تكاو عليها مليح parce que راح تطلع لكم بالبزاف. donc تكاو عليها باش تطلع غير شوية برك، يعني تجي مليحة. وكما قلت لكم ما ديروهاش خشينه، لا درتوها خشينه تطلع لكم بزاف. voilà donc الا درتوها رقيقه راح دير لكم زوج سنيوات كيما هكذا. نجي لهنا حطيت la farce تاعي، زدت fromage râpé كيما راكم تشوفوا. تحبوا هنايا تزيدوا زيتون، تحبوا تزيدوا فلفل، اللي حبيتوها تقدروا تزيدوها. وعاود دخلتها لل four، انا ال four طيبتها غير من تحت ما شعلتش عليها من فوق، وخرجت لي كيما راكم تشوفوا. هذه هي ال résultat. شوفوا جات بزاف بزاف خفيفة. هنا جيت نقسمها معاكم. من فوق حطيت شوية تاع المعدنوس، بدلوها بدبشه ولا بكرافس كيما حبيتوا، كل واحد واش يحب الذوق. voilà donc هنا راني قصيتها déjà وهي سخونة، juste باش نزرب نصورها. mais bon هذه هي ال résultat. والله recette بزاف بزاف بنينه وبزاف خفيفة عجينتها، شوفوا ما شاء الله. انا كنت درتها ما درتهاش وحدها، درتها مع soupe تاع البطاطا والثوم، واحد la recette ثاني بزاف بنينه راح نبارطاجيها معكم في la vidéo الجاي ان شاء الله. ما تنساوش باش تابونيوني في la chaîne باش ان شاء الله يخرج لكم الفيديو الجاي. ولا هنا كيما قسمتها معكم كيما راكم تشوفوا، شوفوا لي كيفاش خفيفة وهذاك الفرماج كيفاش سايح، الله الله بنه ما شاء الله. donc هذه هي ال résultat، وبصحه والراحة عليكم.